اريد اعبر يا اخي. اي لا يدعبون. اريد اعبر بسرعه، فخر سيارتك. اي ما يخالف. يلا في سيارتك. حقك تعبر. شباب، تحملوا الخاطري، راح نواجههم بالبرلمان. بس سيادة النائب. اريد اعبر. قانون اللي قسم يسمح لنا. بذات الله، اللي يمد ايده هالشكل قرش لا اكسرها. يلا يلا، لا ما يخالف ما يخالف ما يخالف. عندكم اوامر؟ ما ادري من هو. من صاحب الاوامر؟ طري السياره. خليه يضرب. يلا ولد، اصعد السيارة، ارجع. رجل خلكم يا ولد. لا لا، احنا اخوتكم. انا كرام هذا رجل الجيش. والله صح. انا كرام الضرب. احنا ما ردنا تصير ضرابه بين طيب، مكان المتغيرين وبين الاخر، بدنا نفرق. وسيادة العمار. سيادة النائب، من رخصتك، احنا هم ما نريد الفتنة تصير بسببنا، اذا ممكن المراعاة بين الاوامر العسكرية للضابط وبينكم انتم، لا تكونون محرجين. لا تكونوا محرجين. خلينا نكون مطولين خلق. زين، رجعونا. خاطرنا. الكل متظاهرين، متظاهرين. وفد من المتظاهرين صعدوا بسيارات النواب بعد ما استحصلوا موافقة أمنية للدخول والاحتجاج أمام السفارة التركية للاحتجاج على قضية قطع الماء الكارثية اللي هجرت سكان القرى والأرياف من مناطقهم. فاستحصلنا الموافقة الأمنية لدخول وفد أمام السفارة التركية للاحتجاج، واجت الموافقة واجوا النواب اخذونا بسياراتهم حتى يكون اكو دخول مثل ما جاي تشوفون. طبعا انفعال النواب بعد منحهم جلسه. اصعد اصعد اصعد. ابو حسن، ابو حسن، ابو حسن، ناصرون النائب، ناصرون. احنا كمتظاهرين راح نرجع، احنا كمتظاهرين حسن قبل على الجلسه. سيادة النائب، سيادة النائب. ناصرون النائب، ناصرون عني، ناصرون النائب.